السلام عليكم، كي راكم دايرين احبابنا؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك، ربي يحفظكم ان شاء الله. ونهار اليوم تاع dimanche الحد ال marché وراه كاين الله يبارك plein de monde. انا غير في الدخلة تاع ال serpent، مازال ما دخلت في ال marché، خاطر كنت نحوس على بلاصة باش نقاري، قريتها شوية بعيد l'auto. ايوا راني جاي à pied ويلا معانا ونشارككم هذا النهار تاع ال marché. بن عمي الله يبارك ما شاء الله، طاش على الشعب و circulation plein de monde، راهي مخلطه اليوم مع الحد، الشعب كاع مريح. بداو هادو تاع ال vote مقابلين هنايا يقريسوا الناس باش راكو عارفين كي يجي ال vote هادو هما وقتهم. ما شاء الله. Vous en ayez une là, انا غادي نبدل هذه، ديتها عليها السيمانة اللي فاتت، هي كبيرة على اسماء 24، نديرها واحدة اخرى 23، نبدل لها، ديت لها هذه. الله يبارك la terrasse هي معمره. أنا عند السبليولي. Bon style هذا غير اللي راه عنده، ديت منه، ما كانش جديد عنده. هذا الصوالح تاع الشاشرة تاع البنات. تعرف راه كاين شعب نقول طلقوهم من كسموه ما شاء الله. Mais là, déjà, j'ai pas fait tout. Pardon. C'est moi. coûte déjà 1,50. الله يبارك، الشعب راه blindé هنايا. ما شاء الله. C'est à madame. C'est pire. La dernière fois que j'ai été, je les ai vus. Et du coup, Je n'ai pas pris le masque. Ça, moi, pour 10 euros. 10 euros. بزاف الغاشي في ال marché هذه، la mairie تاع وزام، الشعب بزاف. اللي بغى يجي يقضي ويستبن ال marché غاية الغاية يجي mardi. اليوم على بالكم باللي ماشي تتمشى وتحك العباد. هذه هي زعما اللي قال لك باللي الكوفيد، c'est normal الكوفيد يقعد toujours à jour. والله العظيم لا تتمشى وتحك العباد droite à gauche، ما عندك كاع كي دير. دروك رانا في ال parking، parc jardin تاع وزام. رانا عند المترو تاع وزام. انا خرجت من ال marché، الشعب بزاف. الشعب زعما ما نكذبش عليكم بالقوة. dimanche خاطش لحد الناس مريحه وراكده والشعب يجي كاع من الفيلاجات، من البلاص، من بلجيك، من كل بلاصة كاع يجيو لوزام. marché وزام كبير بزاف ويجيه ال monde بزاف. C'est ça. هذا المترو تاع وزام. هاي صاحبي، ça va bien خويا؟ وليدات بريغو. شاركت معكم هذا الفيديو، ال marché تاع وزام dimanche، الشعب بزاف. باش تقاري دبر بلاصة باش تقاري l'auto، la misère. انا دبرت بلاصة شوية بعيدة، خاص نعرف شوية خشوش، ودرت شوية بزاف باش دبرت بلاصة تاع الخميس وتاع الحد. ال marché اللي بغى يجي يجيه à pied، c'est mieux، خاش l'auto dérangement باش تصيب بلاصة تباركي، ولا باركيت mal، ولا باركيت في بلاصة ولا كاش حاجة، la police راهم sans pitié ب les vélos على كرعيهم، les amendes 135 euros amende، ما يجملوش. La police تسيبوهم sans pitié نهار تاع الحد ونهار تاع الخميس، هادو تسيبوهم ب les vélos à pied يدورو partout، حوسو غير l'auto اللي راهي مقاريه mal و 135 euros amende، هذا ما يعرفوا. ونهار الشباب و calme و tranquille وكلش. زعما اللي عجبني انا النهار تاع ثلاثة mardi اللي يجي يقضي صوالحه، même يجي بيه بوليداته يدور وكل شيء tranquille calme، y a pas plein de monde، تسيب وين تقاري، زعما ça va الحمد لله. L'essentiel درت معكم هذا ال petit vidéo، شاركتها معكم. انا درت غير un petit tour هكا خاطر ما نجمتش. تتمشى تحك العباد منا وتحك العباد منا و plein de monde وصداع وباش تشري حاجة في الطابله، الشعب بزاف. L'essentiel نعطيكم un bon conseil، نصيحة. للناس اللي ما يبغوش هذا الضجيج وهذا dérangement باش يباركي كل شيء. يجي mardi يجيب بوليداته، ولا يجي وحده، ولا تجي مرته، ولا يجي هو، ولا يجي même ب l'auto ولا à pied كيما بغا يجي في المترو ولا بال vélo. Bon, très calme، تشري مقلش وكلشي moins cher. Par contre نهار الحد على بالكم باللي les prix يوليو tripler، يوليو يفلقوا direct، les prix يطلعوا sans pitié نهار الخميس ونهار الحد. Mais ثلاثة les prix يطيحوا، حوسوا غير يبيعوا، حوسوا غير يسلكوا، وثلاثة تشري مقلش. وربي يحفظكم ان شاء الله وربي ينوركم ونخليكم على خير. À la prochaine vidéo ان شاء الله.